كتابنا وفقرتنا دلوقتي هو بني آدم مع وقف التنفيذ. للأستاذ الروائي والكاتب أستاذ محمد تهامي، ازيك؟ عامله ايه؟ الحمد لله. منورين. قولي ليه وقف التنفيذ؟ انا كنت ما بكتب الكتاب ده كنت شايف ان الواحد يعني هو مش عايز ادي للناس اكتئاب بس من الاول كده. بس هو الاسم بيدي انطباع اللي هو بني ادم معاه في التنفيذ في حته احباط او اكتئاب حتى الصوره محبطه جدا. والالوان وكله يعني. هو يعني انت عندك مشكله او عندك حاجه اللي خلتك تعمل ده ولا وري للناس الصوره عشان الكتاب عندك بعيد بس. ده الكتاب اهو. شوفوا محبط قد ايه. حتى الولد شعره بصي ما بيحلقش شعره. متضايق جدا. انا واحد مره شاف الصوره ديت بيقول لي الكتاب ده بيتكلم عن الشيوعيه. قلت له ليه؟ قال لي عشان ده انه يعني شكل الولد. قال لي الولد ده شيوعي وبيشرب اهو خمره فده بيتكلم عن الشيوعيه. طيب ملوش علاقه. لا انا مش يعني هو الكتاب اسمه بني ادم معاه في التنفيذ لان في فتره من الفترات ممكن الواحد بيمر بيها في حياته بيحس ان هو عايز حاجات كتير ومش عارف يوصل لاي حاجه، بيحلم ومش عارف يوصل، بيفكر ومش عارف يوصل، بيحس ان هو مش ماسك زمام حياته يعني. طيب محمد، انت كنت بتتكلم في الكتاب ده عن سن المراهقه صح؟ بس انت قلت ان الشباب تايه بين الحلال وبين الحرام. انا عايزه اعرف حاجه، انت القصص اللي انت كتبتها عن المراهقه دي يعني انت منهم؟ انت من القصص دي؟ حاجه حصلت لك منها؟ انت حاسس ان حياتك في المراهقه كانت كده؟ اكيد حاجه حصلت لي. بص اقول لك حاجه، الكاتب بياكل نفسه. يعني حتى لو مفيش حاجه حصلت لي فانا بتعايش معاها او بسمعها من حد او بتحصل لاصحابي. ممكن اخد سنه في حياتي حصلت، يعني موقف بسيط جدا وافوره في قصه، اكبره في قصه. يعني كده لازم احس انا اخد سنه حقيقه من حياتي عشان اقدر ابني منها الحدوته. فلا، في حاجات حصلت لي، في علاقات قرخت لها. كده يعني اكيد. رغم سنك الصغير ما تعتبرش كبير ان انت برضو تتطرق لموضوعات فيها كآبة قوي كده، الا ان حصل كمان ان في على الفيسبوك مجموعة هجمتك وعملوا لك جروب للاعتراض على مجموعتك القصصية. بيقولوا ان انت بتكره البلد وانك بتساعد على الفسق. ليه حصل كده؟ يعني ليه؟ بص اقول لك حاجه، هو ممكن يكون يعني الله اعلم يعني هم الكلام ده اتقال ليه، لانه طبعا الناس ديت انا ما اتكتب اللي عمل الجروب طلبت اللي انا اقابلهم، ما حدش جه قابلني. يعني عملنا ساعتها طلبت اللي انا اقابلهم واخترنا الميعاد وجينا ورحنا الناس، ما حدش جه ساعتها. احنا كان الميعاد ساعتها في مكتبه يعني. فاول حاجه انا مش حد استحاله طبعا اكون بكره البلد، يعني بالعكس. يعني انا عندي مثلا يعني انا اؤرخ مثلا اقول ان الشباب عندها مشاكل، فانا بقول كده، بطلب من الناس اللي هي تحلها. بعمل يعني في ناس كبار كلمتني على المجموعه ديت، ناس كبار في السن يعني فوق ال50. قلت له انا عرفت ابني بيفكر ازاي، عرفت انا مش فاهمه ليه، عرفت ايه مشكلتي معاه. يعني انت لما كنت بتكتب الحاجات دي بتكتبها بناء عن فكر الجيل ده. كفكر الجيل، بوصل فكر الجيل ده. فحد يفهمها بقى غلط، حد يفهمها صح، هو حر يعني. محمد، كان في قصه كمان في الكتاب من مجموعتك القصصيه، قلت ان انت كانت اسمها يوم انسحاب العدو صح؟ قلت ان كان في ماتش بين الاهلي والزمالك، وفي وقت ما الناس كلها ملهيه ان هي بتتفرج على الماتش ده دخل العدو مصر وما لقاش اي رد فعل من اي حد، وكل الناس قاعده، يعني ما فيش حد في الشارع، كله في الاستاد يا اما قاعد بيتفرج على الماتش، لحد ما العدو انسحب وقام قايل ان الشعب ده ما ينفعش معاه غير ان هو يعيش لوحده. انت مش شايف ان انت كده بتتهم الشعب ان هو يعني تافه، ان هو بس عايش حياته للماتشات وكده؟ اقول لك حاجه، يعني وسلبي. العدو دخل جاله احباط. ما بالك بالناس اللي يعني العدو. يعني اول حاجه تعالي نمشي في مصر ساعه ماتشات الاهلي والزمالك، ياه ايه الجمال ده. اكيد يعني لو انت تنزلي كده من ساعه ماتشات، يعني اكيد احكي لي عن تجربتك انت ما تنزلي ساعه الماتش. بيبقى فاضي. ذمتك تبقى الواحد يقول انا هنزل في وقت الماتش عشان ايه؟ الحق بس اروح وارجع تاني. بس برضه يعني يعني حاسه ان انت انا كتبت جمله اقوى من كده على فكره، مش دي كمان. قلت ان ان الشعب ده مش محتاج عدو، الشعب ده هو كفايه عليه نفسه. هو قادر على تدمير نفسه ذاتيا يعني. انت كنت بتتكلم عن المراهقين ومشاكلهم. من وجهة نظرك ايه هي مشاكل المراهقين؟ ايه مش مشاكل المراهقين؟ لا، ايه المشاكل اللي حاصله فعلا بتؤرق المراهقين وحاسين ان هي يعني بتعمل لهم مشكله في حياتهم؟ هو اول حاجه احنا عندنا في سيستم الحياه عندنا هنا، انت سايبين المراهقين من غير اي هدف، مفيش اي حاجه بيفكروا فيها، عندهم وقت فراغ كبير. هو المراهق المطلوب من اولياء اموره ان هم اللي يقولوا له يبقى عندك مش اولياء الامور، مش اولياء الامور. امال ايه؟ يعني تعالي وجهيه، تعالي يعني مين اللي يوجه؟ لا يعني حدد مين الشخص اللي يوجه.
احمد مثلا مش لازم. يعني مثلا انا عندي ابن مراهق مثلا، مين اللي انا اللي بشوف مش هدف ولا مشكلة. هو اللي بيدور على هدف؟ اول حاجه انت لسه صغير، ما ينفعش يبقى عندك ابن مثلا انا بقول مثلا يعني اكيد مش يعني. أنا. انت مثلا او انا كتير من الناس. مم. انا دلوقتي انا كمراهق مثلا عايز حد يعني اديله اهداف، اديله قدوه، اديله نماذج يشتغل عليها، اديله حاجه يفكر فيها. اما انت مفرغه حياتهم. تاني حاجه مثلا يعني مثلا العلاقات عندنا هنا في مصر او في الوطن العربي مش واضحه المعالم. ازاي يعني؟ يعني تعالي مثلا كل قصص الحب مثلا ما تفهميش هي ماشيه ازاي والدنيا ماشيه ازاي، كله ملخبط. يعني مثلا ممكن في اي بلد تانية مثلا الولد مثلا بينفصل عن اهله مثلا، ممكن يتجوز مثلا او يفتح بيت. هنا استحاله يفتح بيت قبل سن ربنا يسهل له بقى يعني. لا مش كل